السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة جميلة على شكل الزهرة لتكوين مفرش للسفرة أو ستارة أو شال مستطيل سهل وبسيط لكن جميل جدا في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إنه ينول أعجبكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين وحدتنا النهاردة بتتكون من 6 سطور. اول 3 سطور طبعا من المفضل انك تستخدمي فيها بقايا الخيوط، لانك تستخدمي اكبر كم ممكن من الالوان المتاحة عندك، لكن على شرط ان يكون بقايا الخيوط دي كلها من سمك واحد مع استخدام حجم ابرة واحد. اما اخر 3 سطور فبتبتدي تشتغليهم بلون موحد لتجميع طبعا وحدات الشال او المفرش. ولو حابين نكون منهم مفرش سرير هنكونه، بس هيكون ليه بطانة. لو حابين نكون منها ستارة بردك هتكون جميلة جدا، خصوصا احنا داخل علينا شهر رمضان المبارك. كل سنة يا رب وانتم طيبين، وان شاء الله يا رب ينعاد عليكم وعلينا وعلى الأمة الإسلامية والعالم كله بالخير واليمن والبركات. وكمان مفرش ربيعي في فصل الربيع تقدري تكوني منه مفرش للسفرة بكافة الألوان المتاحة عندك، هيكون حلو جدا ومبهج، واتمنى طبعا ان هو ينول اعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. ببتدي اشتغل بخيط صوف متوسط السمك، وزي ما قلنا مع بعض بيكون من بقايا الخيوط مع إبرة رقم 3.5 مليمتر أو 3.75، وممكن كمان تشتغليه بالخيوط القطن زي ما انت حابة، مع إبرة طبعا تكون مناسبة ليه. أما طبعا الخيط اللي بيكون انت بتحتاجي لعدد بقرات معين، هو طبعا اللي بيكون باللون الأبيض، بس بردك ما بياخدش خيط كتير، لأن زي ما احنا شايفين الوحدة مفرغة ومش بتسحب منها خيوط كتير. بسم الله الرحمن الرحيم. ببتدي أسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة أسحب الخيط وأخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية. في البداية ببتدي أكون 5 سلسلة. بسم الله الرحمن الرحيم. علشان أكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4 5. بعد كده ببتدي أسيب ال4 سلاسل الأخيرة وأروح لأول سلسلة، بدخل فوق الحلقة الأمامية وأضيف معايا كمان خيط البداية وأسحب غرزة منزلقة من تحت الحلقات اللي عندي على الإبرة. هبتدي أشتغل داخل الدائرة اللي احنا كوناها، عبارة عن 12 غرزة حشو. ارتفع سلسلة، ارتفاع غرزة الحشو، وبدخل أشتغل 12 غرزة حشو أو غرزة ساقطة. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج معايا حلقتين، هلف الخيط وأخرج منهم، وبكرر يكون معايا 12 غرزة حشو كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 عفوا 9 10 11 12. بالشكل ده زي ما احنا شايفين كونا 12 غرزة حشو. بدخل فوق اول غرزة اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلقة. المرحلة اللي جاية ببتدي اشتغل 12 عمود بلفة فوق كل غرزة من ال 12 دول. ما بين كل غرزة عمود وعمود بعده باخد سلسلة مسافة. هرتفع سلسلتين وهعتبرهم بس مجرد سلاسل ارتفاع، وابتدي داخل اول فراغ بشتغل اول عمود بلفة عندي. احنا طبعا قفلنا بمنزلقة فوق اول فراغ وارتفعت فوق السلسلتين، لكن هما مجرد سلسلتين ارتفاع بس يا بنات. تمام. بعد كده ببتدي عشان اشتغل عمود بلفة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين. هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف خيط واخرج منهم. بالشكل ده زي ما احنا شايفين اشتغلنا عمود. هاخد سلسلة وهكرر في الفراغ اللي بعده عمود بلفة زيه وسلسلة، وهكذا فوق كل غرزة من ال 12 بنشتغل عمود سلسلة عمود سلسلة عمود. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده اشتغلنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، وبعد كل عمود كان معايا سلسلة مسافة. بروح لأول عمود، طبعا السلسلتين ملناش دعوة بيهم، بروح لأول عمود نفسه فوق حرف الفي بقفل بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي ببتدي اشتغل على كل عمود عمود واحد، على كل سلسلة بشتغل 2 عمود، يعني في بيكون عندي فوق العمود وسلسلة بيكون عندي من فوق فيهم 3 عمود بلفة. برتفع سلسلتين وزي ما اتفقنا مع بعض هما مجرد سلاسل ارتفاع. اول عمود بلفة عندي هشتغل فوقيه عمود واحد، السلسلة بشتغل فيها انكريس تزايد، يعني بشغل 2 عمود فوق السلسلة. 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. ارجع تاني اكرر فوق العمود نفسه بشتغل عمود
فوق السلسلة تزايد انكريز بشتغل مرتين، واحد، كمان مرة، اتنين، وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم تاني. في نهاية السطر بعد ما اشتغلت على عمود هنبتدي نشتغل على السلسلة عمودين، وفي اخر عمود ببتدي اغير اللون للون جديد. كده اشتغلنا عمود. في العمود التاني بلف الخيط، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج من 2، بقوا 2. هسيب اللون الفوشيا، ابتدي اجيب اللون الابيض. بسيب من اللون الابيض قبل ما اشتغل 10 او 15 سنتي، وبعد كده ابتدي اكون عقدة بداية. ليه يا رندا سبتي ال10 او 15 سنتي دول؟ لاني انا لو سبت خيط قليل وابتديت اشتغل عليه، بصوا، لو انا جيت اشتغل، انا هنا بشتغل حشو سلاسل وبسيب فراغ عشان ايه؟ اروح للفراغ اللي انا هشتغل فيه حشو جديد. لو انا جيت سحبت الخيوط عندي في الخلف، هتبص تلاقي الخيوط طبعا طالعه هنا وظاهره، ومش هيكون شكلها حلو. طيب الحل ايه؟ الحل انك تسيبي من كل لون منهم 10 او 15 سنتي. يعني احنا كده سيبنا من اللون الابيض حوالي 10 او 15 سنتي، وهنروح بس نقفل بمنزلقة. وبردك في الحالة دي هبتدي بردك اسيب 10 او 15 سنتي من اللون الفوشيا، وابتدي اقص الخيط. ليه انا سيبته بردك؟ هنقول دلوقتي حالا مع بعض. انا عارفة ان انتوا زهقتوا مني. هنسيبه عشان خاطر بعد كده بإبرة التنظيف ببتدي الضم، ولازم تسيبي 10 او 15 سنتي علشان تقدري تتحركي، يكون عندك مساحة تتحركي فيها بإبرة التنظيف، وتخيطي الخيط دوت داخل الشغل من الخلف. لكن انت لو سبتي مثلا 4 او 5 سنتي وابتديتي تشتغلي عليهم على الشغل بتاعك، هتبص تلاقيهم ان هم ظاهرين عندك، مش هيكون شكلهم حلو. في السطر ده ببتدي اشتغل بغرز الحشو والسلسله. برتفع سلسله ارتفاع غرزه الحشو. فوق اول فراغ ببتدي ادخل واشغل غرزه حشو. هرتفع 5 سلسله، 1 2 عفوا 3 4 5. احنا طبعا دي اول غرزه اشتغلتها، بسيبها وبسيب بعدها كمان 1 2، واروح لرقم 3 بشغل غرزه حشو، وبكرر دوت لغاية نهاية السطر. 1 2 3 4 5. هنسيب دي الفراغ اللي انا اشتغلته، هسيب بعد منه 1 2، واروح لرقم 3 واشغل غرزة حشو. وهكذا بشتغل 5 سلسلة حشو، 5 سلسلة حشو، 5 سلسلة حشو، لغاية ما اوصل لاخر فراغ. هرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وعندي هنا اخر 5 سلسلة. مش هشتغلهم 5 سلسلة، امال هتعملي ايه رندا؟ تعالوا نشوف مع بعض. هشتغل منهم 1 2 سلسلة، وبعد كده هبتدي اشتغل عمود بلفة فوق غرزة الحشو الاولى اللي احنا اشتغلناها. طيب انت ليه عملتي كده؟ علشان اكون واقفة في منتصف السلاسل زي ما احنا شايفين. انا عايزة اكون في منتصف السلاسل اللي احنا بنشتغل عندها دي، والا انت كنت هتشتغل دي 5 غرزة سلسلة، وتروحي تقفلي هنا بمنزلقة، وتمشي بمنزلقة 1 2 تالت غرزة بتقفي عندها، بتبتدي ترتفعي سلسلة وتشتغلي غرزة حشو. فاختصارا لكل الخطوات دي احنا بنشتغل كده غرزة سلسلتين وغرزة عمود بلفة. وطبعا العمود بلفة بيكون بمقام 3 سلاسل زي ما احنا عارفين، لان ارتفاعه بيكون 3 سلسلة. اذا انا كده واقفة فوق المكان اللي هبتدي اشتغل منه. في المكان ده هبتدي بس ايه؟ اشتغل سلسلة واشغل غرزة حشو، او انا مش محتاجة ان انا اشتغل السلسلة وغرزة الحشو، لاني كده كده ريدي. انا المكان عندي هنا لما هاجي اقفل هقفل فوق غرزة العمود بلفة نفسها. اذا انا بشتغل 5 سلسلة، اشتغلت منهم كده 1 2 3 4 5، وهبتدي اروح لمنتصف السلاسل الخمسة. هنا بعد 1 2 رقم 3 بدخل عندي هنا، برفع الحلقة الأمامية واسيبها، وارفع الحلقتين اللي في الخلف، الحلقة الخلفية مع المطب، واشغل غرزة حشو. تاني بكرر 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وهنروح بعد بقى من غرز السلاسل اللي بعدها 1 2، وفي رقم 3 ببتدي اشغل غرزة حشو، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر ببتدي اشتغل 1 2 3 4 5. المرة دي انا هبتدي اشتغل ال5 كاملين، واروح فوق غرزة العمود بلفة اهو الفراغ بتاعها، اقفل بغرزة منزلقة. كده بيكون خلاص قفلنا السطر بتاعنا. السطر الاخير هو بيكون هو نفس السطر اللي ببتدي اشبك فيه في الوحدات المجاورة لينا. طيب انا ببتدي اشبك كل وحدة في الوحدة التانية في مكانين. يعني عندي غرز البيكوت الاتنين، ببتدي اشبك في 6 وحدات حواليا. انا عندي هنا 12 فراغ، في كل وحدة بتشبك في التانية بفراغين او بمكانين زي ما احنا شايفين. هبتدي امشي، او من نفس المكان اللي انا فيه مش هيحصل اي حاجة، برتفع يا اما امشي بمنزلقة كده
وابتدي اشتغل من المكان ده او من نفس المكان اللي انا واقفه عنده بردك زي ما قلت لكم مش هيحصل حاجه. ببتدي ارتفع سلسله واروح بقى للسلاسل الخمسه ابتدي اشتغل. كل سلاسل خمسه بشتغل فوقيها 4 حشو بيكوت، 4 حشو. طبعا غرزه البيكوت بتكون مكونه من 3 سلسله. 1 2 وبنزل من تحت السلاسل مباشره 3 4. بعد كده بكون غرزة بيكوت مكونة من 3 سلسلة، برتفع 1 2 3. ازاي بقفل غرزة البيكوت؟ طبعا انا عندي غرزة الحشو الاخيرة اللي اشتغلتها اهي، في حلقة امامية عندي هنا منها اللي فوق، وعندي كمان الحلقة اللي داخل جسمها هو نفسه زي ما احنا شايفين. هرجع تاني، عندي حرف الفي اهو، بدخل فوق هنا عند الحلقة الامامية، والحلقة اللي احنا شايفينها وراها على طول في جسم الغرزة، بدخل اسحب الخيط واخرج من تحت الحلقتين دول، وكمان من تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة زي ما احنا ايه شايفين بالشكل ده. بتكون عندي الشكل دوت الفستونة دي او الكورة دي زي ما احنا شايفين. ارجع تاني اشتغل 4 غرزة حشو، 1 2 3 4. واروح للخمس سلاسل اللي بعديهم وابتدي اكرر 1 2 3 4. غرزة بيكوت مكونة من 3 سلسلة، 1 2 3. بسيب ال3 سلاسل وانزل لحرف طبعا الفي للغرزة، باخد الحلقة الأمامية مع الحلقة اللي خلفها على طول، اسحب بغرزة منزلقة من كل الحلقات الموجودة عندي على الإبرة، وارجع اكمل على السلاسل 4 حشو كمان. 1 2 3 4. وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. طيب مش انتي قلتي ان احنا هنبتدي نشبك في السطر ده؟ تمام. تعالوا بقى نشوف. انا بالنسبة لأول وحدة بشتغلها كاملة بنفس الطريقة اللي احنا شايفينها دي يا بنات. اما بالنسبة طبعا للوحدات كلها الباقية ببتدي اشبك في الوحدات ايه المقابلة ليها. هبتدي اشتغل 4 حشو، 1 2 3 4. وبعد كده غرزة بيكوت مكونة من 3 سلسلة. بما اني هبتدي اشبك، انا بشتغل 3 سلسلة لو بشتغل بيكوت بدون تشبيك. لما هبتدي اشبك في الوحدات اللي هي بعد الوحدة الاولى هبتدي ارتفع، بدل ما برتفع 3 سلسلة ارتفع سلسلة واحدة بس. تمام يا بنات. واجيب بقى الوحدة التانية، باجي من تحت الوحدة، خيطك ارفعيه لفوق يا بنات، بصوا الخيط نرفعه لفوق، وباجي من تحت الوحدة زي ما احنا شايفين اهو من الخلف، ادخل في منتصف السلاسل ال3 دي واسحب الخيط واخرج. اما انك تكملي وتخليه غرزة منزلقة تخرجي كده بمنزلقة، او انك يكون عندك بتدخلي تسحبي الخيط وتخرجي، يكون عندك حلقتين تلف الخيط وتخرجي منهم كده، بكون شغلت غرزة حشو. انا افضل الطريقة التانية لان بتديني مساحة ووسع شوية في الشغل، ما بيكونش ضيق قوي معايا. انا كده بعد ما اشتغلت سلسلة وعملت غرزة حشو ادتني طبعا فراغ مكان السلسلة التانية، هاخد كمان سلسلة اللي هي طبعا السلسلة يعتبر رقم 3، وارجع تاني للمكان اللي بشتغل فيه اشغل كمان 4 حشو. 1 2 3 4. في بنات كتير هيسألوني يا رندا نقدر ان احنا نشبك بدون ما نشبك في السطر الاخير لو صعب علينا نشبك بالخيط والابره؟ تقدري تخلصي كل وحداتك، عدد وحداتك اللي انت محتاجاه للمفرش او القطعه اللي بتشغليها، وفي النهايه خالص بالخيط وبالابره بتبتدي تشبكي ايه الوحدات كلها مع بعضها. تاني هرجع، انا بشبك زي ما قلنا كل وحدتين بيشبكوا في، يعني كل وحده بتتشبك في الوحده التانية بفراغين. يعني انا كده شبكت مره هشبك كمان مره، لكن طبعا في الوحده اللي جايه التالتة، بصوا يا بنات الوحدة التالتة هتكون عندي هشبك هنا في جزئين، يعني هنا وهنا وهنا، وارجع اشبك طبعا الجزئين اللي بعديهم في دي ودي. ولو عندي طبعا اجزاء تانية او وحدات تانية ببتدي اشبك فيهم كده، بحيث ان كل وحدة بتشبك حواليها 6 وحدات، كل وحدة بتشبك في الوحدة اللي بعدها بفراغين. الفراغات طبعا اللي انا اقصدها اللي هي ايه، فراغات البيكوت. هنروح بقى للجزء التاني كده، 1 2 3 4. هنا هاخد سلسلة، هجيب بقى الوحدة التانية، هنزل من تحت هنا، ده المكان اللي بشبك فيه التاني، من تحت السلاسل ال3 اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة حلقتين هلف الخيط واخرج منهم، هاخد سلسلة مسافة وانزل هنا تاني اكمل ال4 حشو ايه بتوعي. 1 2 3 4. وابتدي بقى اكمل الوحدة بتاعتي بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. ان انا ببتدي اكمل خلاص لو ما عنديش وحدات اشبك فيها، هبتدي اكمل 4 غرزة حشو بيكوت مكونة من 3 سلسلة، وكمان 4 هنا عندي كمان غرزة حشو.
زي ما احنا شايفين. انا مش محتاجة يا بنات في لما باجي اشبك مش محتاجة اشتغل غرزة البيكوت كاملة. يعني ايه كاملة؟ هرجع تاني اوريكم حاجة. انا كده دلوقتي بعد ما اشتغلت السلسلة رقم 3 مش محتاجة ان انا اروح واقفل فوق الغرزة الحشو الاولى اللي هي الاخيرة اللي اشتغلتها بغرزة منزلقة. انا كده كده اساسا لما باجي اشتغل بصوا اهي، انا لما جيت اشتغل شبكت هنا على طول خلاص ونزلت اشتغلت ايه الاربعة حشو بتوعي. اللي حابب ان هو يقفل وبعد كده يشتغل الاربعة حشو مفيش مشكلة، واللي حابب ان هو يشتغلها مباشرة زي ما احنا عملنا برضك مش هيكون في اي مشكلة وهيكون الشكل واحد. يعني انتوا بصوا مفيش اختلاف ما بين الشكل ده والشكل ده، في اي اختلاف عندنا؟ لا. انا بس بحتاج اقفل غرزة البيكوت في المكان اللي ببتدي اشتغله لما بكون ما بشبكش. 1 2 3 4 بيكوت، 1 2 3 سلسلة. في الحالة دي انا مضطرة ان انا اقفلها، لان انا لو ما قفلتهاش ورحت اشتغلت هنا على طول هتديني الشكل دوت. وعلى فكرة برضك هي مش بيكون فيها اي حاجة، هتكون برضك بصوا لو اشتغلناها اهي تديني برضك شكل الفراغ مش هيكون فيه اي مشكلة، يعني مش هتعمل معايا اي عقبة. تمام. فانت عندك اختيار انك تقفليها بمنزلقة، بسم الله الرحمن الرحيم، او انك تسيبيها وتبتدي تشتغلي الاربعة حشو بعد الثلاث سلاسل على طول. 2 3 4. يعني عندنا اختيارات نقدر ان احنا نشتغل بيها زي ما احنا ايه حابين. وبكمل بقى وحدتي بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين بنفس الطريقة، وبكمل كل الوحدات اللي ببتدي اشتغلها بكل الالوان المتاحة عندنا زي ما اتفقنا مع بعض. وتقدري تشتغلي المفرش باي نوع خيط انت حباه، سواء قطن او صوف او حرير او اي طبعا نوعية خيوط انت حابة او مفضلة تشتغلي بيها مفرش السفرة. طبعا ممكن كمان نشتغل بخيط غزل المنجد، مع اختلاف طبعا ان الخيوط لو هتشتغليها قطن مع غزل منجد الداخلية عشان تكون ملونة هتختاري نوعية جيدة، علشان في انواع كتير جدا من الخيوط القطنية بتبهت، فخدوا بالكم من النقطة دي. مش هطول عليكم، كده بنكون وصلنا لنهاية الفيديو النهاردة او فكرتنا النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم كمان تنول اعجابكم. بكمل بقى الوحدة بتاعتي وبعد كده في اول غرزة بقفل بغرزة منزلقة. اتمنى لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.